الاهلي يفوز على فاركو بنتيجه 2-1. بيراميدز في احداث غريبه جدا والاستاد يولع. الزمالك وبيان طويل عريض محتاج تقريبا مدرس لغه عربيه، وخلاصه البيان ده والتفاصيل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معاكم زياد ودي قناتي. هنتكلم في كل حاجه تخص الرياضه، خصوصا النادي الاهلي. تابعوني، ما تنساش تعملي لايك وسبسكرايب، وان شاء الله هننزل محتويات كتير جدا زي كده. الاهلي يفوز على فاركو بنتيجه 2-1، تقريبا هي نفس نتيجه الدور الاولاني، رغم ان الاداء ما كانش احسن حاجه، والاهلي عموما بقاله فتره مش احسن حاجه، وده بسبب الاجهاد وضغط الماتشات. وكولر حتى في المؤتمر بتاعه طلع قال ازاي يعني لعيب يلعب كل 48 ساعه، واللعيبه محتاجه على الاقل راحه 3 اسابيع. رغم كده اهل كولر بيعرف يكسب ايا كان مستوايا ايه. الغابات اللي موجوده عندي هكسب، يعني هكسب. والاهلي يستمر في ملاحقه نادي بيراميدز اللي بيقدم موسم ممتاز جدا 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 جدا. الزمالك في بيان طويل عريض مكون من 40-50 سطر تقريبا، محتاج مدرس لغة عربية، مدرس لغة عربية تقريبا اللي كاتبه. خلاصة البيان: الزمالك أولا، وإشعارات كتير جدا جدا جدا، اللي احنا هنكمل الدوري بشكل طبيعي جدا، وهنلعب ماتش سيراميكا بشكل طبيعي جدا. الهدف من الحوار كله تشتيت النادي الاهلي ويعمل ترند وشو وخلاص، وده اللي جه بالسلب على مجلس ادارتهم، لان جماهير الزمالك دلوقتي في حاله غضب شديد جدا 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 جدا، لان هم رسموا احلام وطموحات وما تحققش منها اي حاجه. وفي الاخر اللي اترجم ان مجلس اداره نادي الزمالك كان خايف ان هو يلاعب الاهلي لانه ما كانش جاهز. بيراميدز في احداث دراماتيكيه، الاستاد يحصل فيه حريق والماتش ما يكملش، وده طبعا ببركات الهاني سليمان منزل الستوري دي، والماتش ما يكملش، ومستنيين ان الماتش يتعاد بسبب ظروف قهريه. واخد بالك انت، هي دي الظروف القهريه. ها، لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، وخلينا نتابع الاحداث الجايه هيحصل ايه. السلام عليكم.